انزل الجزر انا اروح انام واعمل لك اليوم تعز فابويا جه. بس طيب هو مين اللي كان بيصورك في الفيديو؟ واحد كده تخيل. مدرس ولا لا؟ لا مش مدرس. استاذ. استاذ. طيب هي المس اللي انت طلبت منها ان انت عايز تنام كانت بتديك مادة ايه؟ وما رديتش اللي تخليك تنام. مش ميس دي. امال دي ايه؟ ده اللي كانت ماسكة العصا دي اللي كانت الميس بتاعتنا. طيب هي اصلا بتضرب العيال ولا لا؟ مين دي؟ هي الدادة دي. يعني ضربت حد قبل كده ولا بتبقى ماسكه العصايه بس؟ اللي بتبقى ماسكه العصايه دي اللي انا قلت لها يا حاجه ده بتعملش حاجه، لكن اللي ماسكه العصايه دي اللي بتلوش. كنت متعور في رجلك بتلوش. طيب هو انت فكيت الجبس امتى؟ انت يا محمد كنت عايز تنام ليه؟ كنت سهران ولا كنت تعبان؟ طيب انا كنت عايز اروح، ما كنتش عايز انام ولا اي حاجه، انا كنت بقول لها كده عشان تروح. ولما شفت الفيديو عملت ايه؟ زعلت ولا لا؟ طيب يعني انت زعلت من الفيديو؟